bien. Alors pour aujourd'hui, on va réaliser une pavlova, un dessert à base de meringue. اليوم حندير معكم pavlova. هذا un dessert à base de meringue بلا meringue. يعني المقادير تاوعو اقتصادية، ما فيهاش يعني حاجة كبيرة ولا. Donc pour les ingrédients, on aura besoin de 5 blancs d'œufs, 5 بايض تاع البيض, de 260 g de sucre cristallisé, 260 g تاع السكر حبيبات. On aura besoin aussi de 2 cuillères à soupe de maïzena, زوج مغارف كبار تاع maïzena, رشة تاع الملح, une pincée de sel, une bonne pincée de sel et l'arôme de vanille. Donc واش نبداو. Premièrement, on va commencer à battre les blancs d'œufs en neige avec la pincée de sel. Donc نبداو نضربوا البيض تاعنا نطلعوه مليح مع القرصه تاع الملح. الملح يعاون البيض تاعكم باش يطلع بيان. كي تشوفوه بدا يولي بيض ويطلع تماك on va commencer par ajouter le sucre progressivement. Donc السكر هذا نزيدوه تدريجيا, نتوما تخلطوه نتوما تزيدوه في السكر. Donc on va tout en battant les blancs d'œufs en neige, on va ajouter le sucre progressivement. كي تكملوا مع السكر à la fin نزيدوا المايزينا تاعنا و l'arôme de vanille نورمال تاني. بون هايليك كي ضربتو شوفوا لا بون تيكستور, شوفوا كي نميلوه ما يسالش هكذا شاد روحو, شوف ما يسالش او شاد روحو مليح. هذه هي لا بون تيكستور. بون انا عندي ديسك هنا في هذا الروبو تاعي, عندي ديسك سبيسيال تاع اللي يطلع الشونتي واللي يطلع البلون دو. دونك درته هنا بالخف طلع لي خمن الباتر واحد 2 مينوت ميم با طلع لي. دونك هاوليك لا بون تيكستور كيما قلت لكم. دونك نديروها في لابوشادوي تاعنا و جو في فورمي لي فورم كيما حبيتو تحبوا, سوا ديروا ان غران سيركل دويره كبيره, سوا ديروا دي بافلوفا انديفيدوال دي بتي سيركل ولا لا فورم اللي تحبوا. انا حندير هنا, ما تنساوش ديروا بابي كويسون باش ما تلصق لكمش, وديروا لا فورم اللي حبيتو. انا حندير دي بافلوفا انديفيدوال. Donc voilà les rosaces que j'ai formées. Donc avec une cuillère, il faut faire un trou. نديرو لداخل un petit trou. لازم يكونوا لي بور خارجين, الطرف خارجين باش لداخل وين حنديرو لي فراز تاعنا مع الشونتيي هكذايا. دونك je les ai ajustés. دونك نديرهم في الفور تاعي. الفور جلي ديجا بريشوفي مون فور, راني درتو يسخن. دونك ندخلهم في الفور ونخليه ا بتي فو. لازم الفور تاعكم يكون على نار هادئه ا بتي فو. خليهم واحد الساعه هكذاك, نورمال يطيبوا هكذاك ساعه. كي يطيبوا خلوهم لداخل, طفوا عليهم النار وخلوهم لداخل. سا ديبون لي كوزينير تاعكم. اذا شفتوا الكوزينير تاعكم سخونه بزاف, طيب بزاف بالخف, باغ اكزومبل تقدروا تخلوا الباب هذاك تخلوها شويه مشقوقه, ما تغلقوهش مليح. بون بور لا شونتي انا ندير لا شونتي اون بودر, نخدم بهذه لا شونتي اون بودر. بون عندي ان فير دو شونتي اون بودر, كاس تاع رباط شونتيي. نزيد له حوالي واحد كاس ونص, سا ديبون لا تيكستور كيفاش تخرج لي. انا نديرها في الباتور تاعي, نبدا نضرب فيها ونزيد الحليب بارد يكون حتى وين بدا يثلج. حليب بارد حتى وين بدا يثلج. نبدا نزيدو تدريجيا بروغريسيفمون حتى نلقى لا تيكستور هذاك اللي تعجبني نحبس. بون هاي ديك لا شونتي تاعي, هاي طلعت. هذه هي لا تيكستور اللي نحبها, شاده روحها. جاتني واحد الكاس وشويه, كاس وربع هكذاك تاع الحليب. هايليك اي فوالا لا مارينغ تاعي وجدت. دونك خليتها واحد 1 اور في الفور, ساعه في الفور ا بتي فو. من بعد كي كملت هذيك الساعه زدت خليتها, طفيت عليها الفور وخليتها واحد 1 دميه هكاك لداخل حتى نشفت بيان باش خرجتها. دونك بور لا فوري كاين تقدروا ديروا ان كونفي دو فريز. دونك تخلطوا لا فريز ديروها في الكسرونه تاعكم تسخن وتزيدوا لها من بعد لو سكر وتحطوا الميلونج هذا الكونفي دو فريز. بون انا بيرسونيلمون جو كونساي با ديروا هكا باسكو علاش لا مeringue elle est sucrée, la chantilly elle est sucrée, ونزيدوا هذا تاني دو سكر, نو سي ترو. دونك انا بيرسونيلمون كاسكو جو في فير, عندي هنا لي فريز قطعتها هكا دي بتي كارو صغار, ما نزيدلهاش لو سكر كاع, ما نزيدش لو سكر. دونك ندير كيما راهي هكذايا, ندير لداخل شويه اون كويير, واحد اون كويير كافي لداخل, وندير من فوقها لا شونتيي باسكو صافي في ترو دو سكر. نتوما كيما تحبوا, انا سي سكو جو كونساي دو فير.
Voilà, je viens de finir ma décoration. مفردات fraise, حبة fraise complet قطعتها des tranches وحطيتها من الفوق. Vous êtes libre de décorer كما تحبوا. Donc je vais laisser au frais pendant environ 1 heure avant de consommer. C'est vraiment un dessert vraiment très délicieux. Je vous invite vivement à l'essayer. En plus, la recette elle est vraiment très facile à réaliser. Et on se voit la prochaine fois. N'oubliez pas de partager avec vos proches, de liker la vidéo, de vous abonner à ma chaîne YouTube. Au revoir.